كمي تصنعوا كبار خطاتنتي نزعلت زبلنا يو حدش زينا نفس عمتاتن إنا قريبنا دونا كتكاتلو بخبرنا عدل بمنيستر قديات وصا جبس زتمرحلوخ أب أسمرا عدات يفصم كم زلو تغاليصو لما 16 قنبات 2026 بريزيدنت إساياس أفورقي نبي منيستر قديات وصا جبسي دكتور بادر عبد العاطي زتمرحلوخ أما قبالي أغايش دندن رخيبو أزراريبو أتركب كم مغصلتا تقديمو خكاير تسانحا كلتياوي من مخخار كوينو نتا أبزوبا قرن أفريقان أيح بحرن اند حيال زخير زلو حدحداوي هاجرات متأسارن متحبارن زحيل مخانو كفلت تخايلو بتوسخي كلتيوم وغنات نمعباليتاتن نتفتاتون قج السودان مسرح هنسات هاجر سوماليان كم اون نسلام تصتا زوبانا قرن أفريقان أيح بحرن كبده زخلو معباليتات أعميقون كم زدحسسو تغاليزو إيرتران قبصن بفلاي أبز قربا اوان سلام انصتان زباق أيح بحري نمرقاص وهدن أدمعن متحبار يكايدا مهلاوان يفلت بتوسخي أب تركب قبصي نودبات إيرتران ممعبال مس إيرترا أب سممع بسيحة تركب قبصن إيرتران مقعزيا بحري نمعباين لوجستيكاوي متأسار قطبا وهداتن نمتحبار أبتلو مع 16 قنبات 2026 كبر بريزيدنت إساياس أفورقي كاب قبص دبما منيستر قديات وصاي دكتور بادر عبد العاطي كم اون انجينير كامل آل منيستر مقعزيا أب عود مقعزيا بحري ناي متحبار سممع تفراريمهم ننويح اوان بهدوء كسالات أنحا دبلوماسياوي ركبات أسمران كايرون أبز حج اوان نحابراو استراتيجي كلتي هاجرات بوليتيكاون دبلوماسياون بحدث امدوك سرحان مسمار قعزوك أيح بحري بزلو لعل استراتيجي مأخل سحبات علماوي تقلاوناتو مركز بمقبار بحبار كسرحا أبسم معباسيحان يركبا أزو كامزيلو النهالو منيستر قديات وصا قبصي مس منيستر قديات وصا إيرترا عثمان صالح تراخي بمزاتيهم أتز تخايدا زتا دما أمونغو كلتيان هاجرات زلو زمدنا نمتنخارن أبزوباوي قديات حبراوي مرقاسين موهادن زتا كورأيو منيستر بادر عبد العاطي أبتركب أبنويح تاريك زمدنا ناي قبصن إيرتران أغلحو بمتقاس قبصين لعلاونات حدنات ملء مريتاوي أكالاتن ويدما قزآتاو حدنات إيرترا زلوا دقف دقي مارقاقيسو كلتي أموغنات دما أموغو عزي عدنا فارماسيتيكال عسان مسارة المعاتن زركبوهم عودتات قطباو النقداون متحبار نمسفح تسمع ميعهم بزعبات ستاك أيح بحر دما أبقود دايناي إتن أوغم بحري زركبا هاجرات حلافنات راي مخانو بمرقاقات زخوانا يخون دقاوت ألقا مئتاو نسيقام أما ودأتا بزعبا كونتات سودان سومالن حسابات بملوات أبقرنا أفريقا رقاتن هاجراو تكالاتن كحلو أقداس مخانو أسمي رملو سراوي سودان أبتقادوب إثيوبيا استراتيجيكاوي كبابيتات داغماي تقاصاصيرو سراوي سودان حيلتاتو أكفلا هاجر سماياوي نيل كبابي كور حسن كاب حيلتات قلطف داغف كم زمنزعن نات استراتيجيكاوي كبابي تقاصاصيرو وكم زلو ب15 قنبات غاليصو ات سراويت أبزوصو مجلسي مس حيلتات قلطف داغفن مشارفتهم زخونو منقسقاس حارنات حزب السودان سمين دحر زتخايده كبيد وقع نات خبابي كم تقاصاصيرو أفليتو أبلع لقيتهم عمت زبالهم ميليشيات كبير قرآت كيسارا ناوتن كم زبز حاون أبت مجلس يحبيرو كبابي كور حسن سراوي السودان نتان أبدو إثيوبيا التقرب كتما كرموك داقماي نمكو تسعر زغربو بمخانو جو استراتيجيكاوي أقداس النت كم زلو ويقلت بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب إيران نعيسرا عمتات نيكلوساوي مداباتا مئقاد زبل حاساب كم زقبال قليسو أزي زاربا كابز قدم حجي فاسيما نيكلوساوي أطوار كتونن يبلان زالوا زمعبلا يورانيم كتركبو اللوا كابز بالمرقاس فاسيمو كم زغير زاريو قدم حجي إيران نيكلوساوي أطوار كسرح زخيل زمعبلا يورانيم مفراي نحوارو كتقارصون نيكلوساوي أطوار كسرح زخيل يورانيم كتركب يتقوي عينيرو ترامب مس إيران أقدمو كقبار زنحناي زمم كبس زي كعلى زرربات تعقست يود مهلاون حبيرو مع خنا زينا إيران التقربو زلا أمام كل جنبارات تخصي بغصبة دوك بالزبل كوينو زنات إسرائيل أبلع لليبانوس أبلع لإزبولله تقبرو زلا دداب كتاب قارصو أمريكان ودبات إيران معس أو دو كتاب بلون بتوسخي أبلع لأزخونا عينات متكعت كيف السمن تتقلب مخانو حبيران بخبركم تعزتنا نحجي زبلنا يوم زينات أبزازينا لنا أبزل لكم وصلنا جزي إن داتمننا أبزل الفيديوهات كبت حكم سابسكرايب جي قبركم سابسكرايب كتقبروا بخبرنا عدل